salut les amis, j'espère que vous allez bien. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم مزيانه، صحتكم مزيانه. كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. الوغ مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوفوا فيه البارتي 3 من لي زارغومون pour tous les sujets. الوغ كيناسبوا بزاف ديال لي سوجي دونك غادي نشوفوا لي كونتر و لي بور، اللي مع واللي ضد. يمكن لكم تستعملوهم في برودكسيون اكريت ودي كيسيون كيكونوا بحال مثلا كيسيون 9 و 10 تما كتكون خاصكم تعطيو بوين دو في ديالكم. فوالا المهم ملي تساليو الفيديو تحسوا براسكم استفدتوا ولو غير شويه، ما تنساوش ما تبخلوش عليا باللايك و سبسكرايب، ما خاسرين والو غير بوطون. فوالا واي سؤال عندكم يمكن لكم تخلوه في لي كومونتير. نبداو الفيديو. الوغ غادي نبداو بلو بروميير ارغومون. اول حجه، اول ارغومون عندنا هو en tant que pays en développement on doit éviter de tels comportements qui encouragent l'ignorance et l'arriération. كدولة نامية أو كدولة في طريق النمو on doit éviter de tels comportements، خاصنا نجنبو أي سلوك أو أي فعل qui encourage l'ignorance et l'arriération، اللي كيشجع الجهل والتخلف. هاد الارغومون ممكن نستعملوه في مثلا violence، le suicide، la violence، le conflit des générations, etc. Deuxième argument, ces comportements inacceptables car il conduit à rupture les liens familiaux. هاد السلوك مرفوض غير مقبول car il conduit لأنه كيؤدي لتشتيت العلاقات، تخريب العلاقات بهذا المعنى. فهذا ممكن نديرو على الكونفلي دي جينيراسيون، فيولونس هو لو سويسيد، بزاف ديال لي سوجي. المهم ندوزو troisième argument. Je suis totalement contre ce sujet car il a un impact négatif sur l'individu et la société. أنا تماما ضد هذا السوجي، مثلا السويسيد، مثلا الفيولونس، مثلا الكونفلي دي جينيراسيون، أي حاجة سلبية، أي سوجي سلبي بان ليكم سلبي فهو فغديروا فيه هكا. بحال مثلا لا سوبرستيسيون، سميتو الشعوذة مثلا. المهم راكم عارفين. انا تماما ضد هذا السوجي car il a un impact لأن له تأثير سلبي نيجاتيف على الفرد وعلى المجتمع. فهذا كان quatrième ou là plutôt troisième argument. Deux quatrième argument. Alors quatrième exemple, ce comportement montre هنا نسيت واحد مهم MONTRE montre le manque d'éthique, de responsabilité et de respect. هاد السلوك كيبين لعدم وجود الأخلاق والمسؤولية والاحترام. ندوزو l'argument التالي suivant. Alors ce sujet peut entraîner des problèmes psychologiques tels que la dépression, la peur et le stress. هذا الموضوع يقدر يؤدي المشاكل نفسية مثل الاكتئاب، الخوف، التوتر etc. بحال مثلا فيولونس، بحال مثلا سويسيد، بحال مثلا سوبرستيسيون هو الخرافات والشعوذة وداك الشيء. المهم فوالا دابا غادي ندوزو لي بوغ. الوغ دابا غادي نقرا كيف قلت لكم في البدايه باش الا ما فهمتوش شي كلمه هنايا مكتوبه غادي تسمعوني كنطقها، وغادي نشرح ابري بالعربيه باش الا ما فهمتوش شي كلمه تفهموها دابا وتدخلوا الفوكابولير. الوغ اول ارغومون عندنا le premier argument c'est il jouait un rôle très essentiel car il favorise le bien de tout le monde.
السوجي اللي يعطونا كيلعب واحد الدور اساسي للغايه، لانه يعزز الخير للجميع. بحال مثلا كنا نستعملو هنا لو بونور، السعاده مثلا، ولا مهم راك عارفين نستعملوها في دي سوجي اللي مناسبين واللي ومني غتكونوا في لي زادجيفون، ملي تبغيو تدافعوا على هذاك السوجي. alors deuxième argument, cet acte est humain et logique et tout le monde peut faire la même chose pour faire face à الفيديو مهم faire la même chose pour faire face à cette situation. cet acte est humain et logique. alors هذا الفعل إنساني ومنطقي et tout le monde peut faire la même chose، وجميع الناس يمكن لهم يديروا نفس الشيء. هذا الفعل اللي كندويو عليه pour faire face à cette situation، باش يواجهوا ديك السيتوياسيون اللي هما فيها. alors هنايا يمكن بحال مثلا اونتيغون مشات دفن خوها، بحال مثلا السي عبد السلام مشى للمونطان باش يخدم باش يعاون عائلته. alors le dernier argument كيقول notre religion islamique، ما عرفتش كيبان، مهم notre religion islamique nous a demandé d'accrocher à cette valeur et cela est mentionné dans les versets de Coran et de Hadith. دين الإسلام كيأمرنا نتمسكوا بهذه القيم et cela est mentionné، وهذا مذكور dans les versets du Coran، وهذا مذكور في آيات قرآنية والحديث. alors هنا بحال مثلا التعاون، التعايش، لا بوليغامي، تعدد الزوجات حتى هو مهم اتسيتيرا. alors هكا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا. كنتمنى ما تبخلوش عليا بلايك و ابوناو. فوالا نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.